ياب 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 ياب، ابجنه ابجنه. وش فيها بالجنة يا اخي؟ ايش فيها بالجنة؟ ابجنه نزل على السوريين، ريد تاهو الفيرو نزلها، يريد يعطينا تاهو. ويا ابني والله يضحك عليكم يا ابني، وين كرامتك؟ يا ولد عيب. يابا هي ظل بيها كرامه، بيها تاهو كرامه، شنو دور كرامه؟ تاهو حق 50,000 دولار. يضحك عليكم يا ابني، والله يضحك عليكم ابو جنة. لك ما يضحك علينا ابو جنه، كنا يوزع تاهو دعجه. اسمع اسمع اسمع. طيب وين كرامتك يا ابني؟ انت وين كرامتك؟ وانا يابا ما ظل بيها كرامه، سالفة بيها تاهو، بيها سيارة حق 50,000 دولار. انت جبت لي السياره؟ انت ابويا ما جبت لي السيارة يا يابا. ابني طيلي تشوف، طيلي تشوف، يلا ولي ولي عن ابوك، روح يضحك عليك ابو جنة. ولي تاهو يابا تاهو. ولي ولي. اريد اصور فيديو بتش الله يجيب 5 مليون بتش اربح مع ابو جنة. يا جماعة الخير، يا متابعين، يا مشاهدين، انا اجد الله وانا اشدكم، اريدكم هالفيديو هذا شيروا لي اياه لابو جنة بتش الله يجيب 5 مليون. اخوي ابو جنة، من اجد الله ومن اجدك بتش تربحني بسيارة. اخوي انا من سوريا، دحق والله وضعي على الحصير، دحق والله ما عندي الله والسماء والطارق، ما عندي غير هالحصير. ايش بيك ولي ابني، ايش بيك؟ يابا وين كرامتك؟ ولي يا ابني ظل بيها كرامة، ظل بيها شيء. خلينا نكمل الفيديو. ساعة تقول لي انا اجد الله، انا اجد الله وانا اشدكم، انا اجد الله وانا اشدكم. الكرامة يابا الكرامة. انا اجد الله وانا اشدكم. ابو جنة، ابو جنة، يا ابو جنة، داخل على الله وعليك دحق ولاد اشتلوني.